كتعاني من التعرق الشديد واللي كتفرز روائح كريهة في الجسم؟ اليوم جبت لكم الحل، وهاد الوصفة طبيعية 100% واللي كتخلي الجسم ديالك فيه واحد الريحة زوينة بزاف وما كتسببش في البقع الداكنة في الجلد. استعملوا الوصفة وغادي ترحموني عليها، ودهنوا الجسم ديالكم كامل، ما عندكم مناش تخافوا لانها خالية من المواد الكيماوية. وما تنساش تخلي j'adore وتابونا الا كنتي جديد. المهم ما نطولش عليكم، ندوز للمكونات. عندنا المسك الابيض، عندنا الشبه، وعندنا زيت جونسون ديال الاطفال. من بعد ما كنطحنوها مزيان بحال هاد الشكل هذا، غنبداو نضيفوا عليها زيت جونسون بشوية بشوية حتى غادي نحصلوا على هذا الكريم بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، ونديروها في قرعه ونحتفظوا بها وندهنوها للجسم ديالنا مرة مرة. واللي فايته مجرباها تخليها لنا في كومونتيرات، وما تنساوش تبارطاجيو هذه الوصفة مع الناس اللي كيعانيو من هذا المشكل هذا باش حتى هما يستافدوا وانتم ديو الرحمة ديال الوالدين. واخر حاجة ما تنساش تخلي j'adore وتابونا الا كنتي جديد للمزيد من الوصفات. تلاقاو في